السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، يا أهلا وسهلا. في فيديو اليوم إن شاء الله غنحضروا اللحم مشوي في الكوكوت، كيجي كيحمق بنين فتي ما تشبعوش منه. اهم حاجة انه بلا زيت وبلا كثرة الماعن. هاد الوصفة بالضبط هي اللي كتباني درتي فيها مجهود، وهي العكس تماما، كتحطي كلشي في الكوكوت. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. غنحتاجو تقريبا 2 كيلو ديال اللحم اللي يكونوا فيها طريفات ديال الشحمه باش تطلق لينا الزيت ديالها، معلقه صغيرة ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال الكمون. بالنسبة للمنسمات غنحتاجو شوية ديال الزعتر، شوية ديال الازير، ووراق ديال سيدنا موسى او ورق الغار، وكاس ديال الماء. في الكوكوت غنحطو كلشي دقه واحدة: اللحم، الملحة، الزيت، الازير، الزعتر، ورق الغار ولا ورق سيدنا موسى، وكاس ديال الماء. هاد الوصفة غير جربوها على ضمانتي، شي حاجة اللي كتجي ديال تحميره الوجه، بنينه واحد البنه اللي داقها غيسولكم على الطريقة ديالها. انا متاكدة 100% حيت ما كاينش اللي داقها عندي وما قالش ليا الطريقة ديالها. كتجي فتية هشيشه رطبه، ما فيهاش الزيت بزاف، كتجي ما يمكنش شي حاجة فوق الوصف. هاد الوصفة بالضبط ديال هاد الصيف ما فيهاش الوقوف بزاف، كتدي على كلشي في الكوكوت وكتمشي كتجلسي، وغتعجب المعكازات حيت ساهله وبنينه. هنا طابت ليا مورا 3 ديال السوايع ونص تقريبا فوق البوطه على نار اللي هي مهيله كي الشمعة، وكنطلع عليها كل مرة كنطلع عليها، كنحل الكوكوت كنشوف واش طابت ولا ياك ما لصقات، وكنحرك الكوكوت كتجي فنه. هنا راه هاد الزويته هادي تلقاتها غير الشحمه ديال اللحم، ما فيها لا زيت لا والو، فيها غير الماء كيف ما شفتوا معايا في الفيديو. ما تنساوش الا جربتوها تقولوا لي الراي ديالكم وكيفاش جاتكم، و مرحبا بكم وبصحه والراحة. ما تنساوش تتابعوني على القناة ديالي وتخليو لي في les commentaires واش بغيتوا وصفات بحال هادو اللي يكونوا ساهلين وما فيهمش الوقيف والعذاب. ونتلاقاو فين وامتى في الفيديو الجاي ان شاء الله على القناة ديالي. الله يعاون، في امان الله.